ردة فعل بنتي نهار عيد ميلادها اللي درتو لها مفاجأة. عيد ميلادها ديال العام قررنا اننا نحتفلوا به بحال هكا، ملي تفيق من النعاس تلقى المفاجأة. فهي ملي كانت ناعسة انا وجدت الصالون وقاديت ليها البلاصة ديالها كيف ما كتشوفوا هنايا. مني هبطها بابا وانايا باش بغيت نصور ردة الفعل ديالها، رمات ال chargeur وكتشوف مبهوره، عجبها الحال، كتقول واو اشنو هادشي، كنحس بها كتشوف. المهم حطيت ليها النونوسات ديالها المفضلة بهذه الطريقه، تما محتفلين بها وشادين الكادويات زعما بانهم جابوهم ليها. المهم فرحات بزاف وكتشوف فينا وعجبها الحال، بقات هكا كتلعب les ballons، كتلعب هكا صافي. وجات الوقيته باش حلينا معاها شنو شرينا ليها، الهدايا اللي شرينا ليها. صافي هنا بدا بابا كيحل ليها الهدايا وهي فرحانة. المهم كيف ما كتشوفوا هي عجباتها اللعبة. كاينين شي لعاب ملي ديتها معايا كنخليها الا عجبوها كنخليها تدور ولا شي حاجة وكنشريهم ليها. المهم كيف ما كتشوفوا كانت هذه هي الفكرة اللي درت لبنتي العيد ميلاد ديالها، واستمتعت بزاف وعجبها الحال. كيف جاتكم نتوما الفكرة؟ وخديت هاد الفكرة من بزاف كيديروها الناس الامريكيين وعجباتني، طبقتها مع بنتي. وان شاء الله كل عام ان شاء الله نبقاو نحتفلوا بنفس الحاجة. وهذه احلى بوسه من عند ميار ليكم. شكرا لكم بزاف، كنبغيوكم.